هشام. انا نايم. هشام في الصف 16 مش هيسمعك. طب انا قاعد في 3. ها ماشي. طب يا حبيبتي ثانيه بس معلش. كراسي تقرف في الطيارة. ممكن استأذنك تروحي تقعدي جنب الراجل الطيب اللي هناك ده، عشان أنا عايز أنام. عايز أنام بالعرض في الطيارة بجد. والله العظيم ست زي العسل، ربنا يخليكي. متشكر جدا، كلك ذوق. اتفضلي حضرتك. متشكر جدا فعلا. ثانك يو فيري ماتش.